السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي الكرام، كيف حالكم؟ موضوع حلقة اليوم إن شاء الله سيكون حول مرحلة غيار الريش عند طائر الكناري. يعني ما هي فترة غيار الريش وكم تدوم، وكيف تتعامل مع الطيور في هذه المرحلة، والبرنامج الغذائي الذي يجب أن تتبع، وكذا الأشياء التي يجب تجنبها لتمر الطيور بمرحلة غيار الريش جيدة وبدون أي مشاكل. لكن قبل الشرح المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. فرجة ممتعة. إذا يا إخواني أخواتي، فمرحلة غيار الريش تعتبر من بين أخطر المراحل التي يمر بها الطائر، والتي تأتي مباشرة بعد موسم التزاوج. يعني الطيور يرهقها موسم التزاوج، وبعد الانتهاء منه تدخل مباشرة في غيار الريش. ولمن لا يفهم مصطلح غيار الريش، فهو يعني أن الطائر يغير ريشه القديم بريش جديد. أما بخصوص الوقت الذي تدخل فيه الطيور في غيار الريش، وهو ما بين النصف في شهر 6 أو بداية شهر 7 إلى نهاية شهر 8، يعني تقريبا تدوم 40 يوم أو شهرين كأقصى تقدير. وإذا تجاوز طائرك هذه المدة، فيجب عليك يا أخي التدخل لكي لا يبقى في هذه المرحلة طويلا. وهناك بعض الطيور تدخل في غيار الريش مبكرا وتنتهي مبكرا على حسب الجو الذي توجد فيه. فكلما كان الجو ساخن ظنت الفراخ أن الصيف دخل، لهذا تبدأ في طرح الريش. وبما أننا نتكلم عن مرحلة غيار الريش، فهناك من سيتساءل ويقول: كيف أعرف أن طائري دخل في مرحلة غيار الريش؟ وكجواب لك أخي الكريم وأختي الكريمة، عندما تتفحص أرضية القفص ستجد ريش كبير وغليظ متساقط بكثرة، وكذلك يصبح طائرك في حالة خمول ولا يتحرك كثيرا. وستلاحظ أنه يحك ريشه بكثرة لأن جلده تصبح حرارته مرتفعة، وبالتالي الطائر يحك الجلد ليسقط الريش القديم وينمو مكانه ريش جديد. وأيضا الذكور في هذه المرحلة تتوقف تماما عن التغريد إلا القليل، يعني نسبة قليلة من الذكور تغرد في هذه المرحلة، لأن الطائر يهدر كل طاقته في التخلص من الريش وبروز آخر جديد. كانت هذه بعض المعلومات التي يجب عليك معرفتها على مرحلة غيار الريش. أما الآن سننتقل إلى الإجراءات التي يجب عليك اتباعها في هذه المرحلة. أول شيء أنصحكم به إخواني أخواتي الكرام، وهو النظافة ثم النظافة، على الأقل مرتين في الأسبوع. كما نعلم في فصل الصيف تصبح حشرة الفاش نشطة بشكل رهيب، وإذا دخلت إلى جسم الطائر فاعلم أن مرحلة غيار الريش ستطول فيه، لأن حشرة الفاش ستمنع الريش الجديد من النمو، لأنها تمتص الدم الموجود في جذور الريش، وبالتالي قد لا يظهر الريش نهائيا ويبقى الطائر أصلع، أو أن ريشه سينمو بشكل قبيح، يعني غير مصفف ومرتب. ومن بين الإجراءات أيضا وهو الحفاظ على الطائر من أي مرض، خصوصا ضربات البرد، لأن الطائر في هذه المرحلة يهلك وتكون مناعته ضعيفة ولا يستطيع مقاومة الأمراض. لذا ضع الطائر في مكان يكون فيه الجو معتدل، لا هو ساخن أو بارد، لتحافظ على صحته. أيضا من بين الأمور التي يجب عليك تجنبها وهو وضع الطائر في علبة كرتون، وهذا الخطأ يقع فيه العديد والعديد من المربيين. يضع الطائر في علبة كرتون بحجة أن الطائر سينهي فترة غيار الريش بسرعة، وهو لا يعلم أن الكرتون يجلب الفاش بكثرة. وأيضا الطائر عندما يبقى في الظلام الدامس لفترة طويلة فممكن أن يصاب بالعمى عندما يخرج للشمس، وسيقع للطائر تفاوت في الساعات البيولوجية، إذ أنه لا يعرف الليل من النهار. لهذا تجنبوا وضع الطيور في الكرتون أو أي شيء لا يسرب الضوء لهم. ومن بين الإجراءات أيضا وهو الاستحمام والتشميس، وهذا الأمر يا إخواني أخواتي يغفل عنه العديد من المربيين، وهو في حقيقة الأمر مهم وضروري، لأن الاستحمام يساعد الطائر على التخلص من الريش بسرعة وبدون أي مشاكل. أما الشمس فهي تعطي للطائر الفيتامين دي الذي يثبت الكالسيوم في العظام وأيضا في الريش، يعني جذور الريش ستستفيد من نسبة مهمة من الكالسيوم
الذي يقويها ويثبتها جيدا في جسم الطائر. أما الآن سننتقل إلى الأغذية التي يجب عليك تقديمها للطيور. إذا فالطائر عندما يدخل في مرحلة غيار الريش فهو يفقد طاقته بشكل كبير، لهذا يجب دعمه بالأغذية الغنية بالفيتامينات والكالسيوم والدهنيات، مثل تقديم البيض المسلوق أو الباطي مرتين في الأسبوع. ولا تخف يا أخي من مشكل التشحيم، لأن الطائر في هذه الفترة يحتاج إلى كمية مهمة من الدهون والفيتامينات. وأيضا حتى حبوب الشوفان والنيجر والكتان فهي مهمة في هذه المرحلة، قدمها مرتين في الأسبوع. يعني قدم للطيور كل أنواع الأغذية ولا تخف. وأنصحك بالتنويع فقط، كل مرة قدم نوع مختلف عن سابقه، من خضروات كالخس والخيار والجزر، والحبوب كالكتان والنيجر والشوفان، والفواكه كالتفاح والبطيخ. ولا تنسى يا أخي وضع عدم الحبار أو خلطة الكالسيوم في القفص، لأن الكالسيوم يقوي جذور الريش، وبالتالي الريش عند الطائر يكون مرتب بشكل جميل وجذاب. أما بخصوص تقديم البيض المسلوق في هذه الفترة التي تزامن ارتفاع درجة الحرارة، فيجب الحرص على تقديمه ل5 ساعات فقط، ثم يتم نزعه من القفص، لأن البيض عندما تصبح درجة الحرارة مرتفعة يتعفن بسرعة، وهذا قد يسبب بعض المشاكل للطيور. أما بخصوص الماء فقدم له مرتين في الأسبوع خل التفاح، ومرتين قدم له الحلبة في الماء لتحميه من حشرة الفاش. كما تلاحظون يا إخواني، فأنا أعتمد على برنامج غذائي طبيعي في هذه المرحلة. وإذا أراد أحدكم استعمال الفيتامينات كالأومنيفيت أو الميتافيت، فهذه المنتوجات هي عبارة عن مكملات غذائية تعطي لجسم الطائر كل ما يحتاجه من فيتامينات وبروتينات وكالسيوم حتى يخرج من مرحلة غيار الريش بسرعة. لكن ليس بالضروري تقديم هذه المنتوجات، فهي تبقى اختيارية. المهم وهو التنويع في الأغذية والاستحمام والتشميس والنظافة على الأقل مرتين في الأسبوع. ونقطة أخيرة ومهمة سأتطرق إليها، وهي وضع دواء الإيفوماك لجميع طيورك لتحميهم نهائيا من الفاش، يعني قطرة واحدة في رقبة كل طائر. وبعد مرور 10 أيام تعيد تقطير قطرة أخرى لكل طائر، فهذه القطرة ستخلصك من الفاش نهائيا لمدة 6 أشهر. إذا إخواني أخواتي، هذا ما كان في حلقة اليوم. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.